عسلامة، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة عائلة فاطمة. ومنظر الفيديو متاعنا مادام في الويكاند والصغيرات يعديو في الامتحانات، جبت لكم حاجة خفيفة وبنينة وتشهيهم على الماكلة وعلى القراية. لهنا باش نعمل سندويتشات ياسر بنين، يجو مالحين ويجو حلوين. لهنا الخليط متاعنا باش نعملوه الخليط العجينة باش نعملوها مالحة. لهنا عندنا كعبة ياغورت طبيعية، نفس المقادير باش نكيلوها بالحكة الياغورت هذيك. ولازمنا المقادير تكون دافية وما تكونش خارجة من الثلاجة تو يعني كي وقت اللي باش تحضروا. هنا عندنا الحليب دافي، كان عندكم حليب بارد تخرجوا تسخنوه من بعد تكيلوه. عندنا حكة حليب، رشة السكر هذيك زدناها، خلطوها بالكدا للي يتحل لنا كعبة الياغورت ماذا بينا تكون طبيعية. حكة متاع ماء. نتوما تنجموا زاده المقادير هذيا تكيلوها بالكيس، نفس الحكارات تكيلوهم بالكيس. ومن بعد باش نزيد الخميره، خلطهم بالكدا للي الياغورت تذوب لي في الخليط نتاع الحليب والماء. وباش نزيد لهنا 10 غرامات خميره. نحاول نحل الخميره بالكدا، ومن بعد باش نغطيها باش تخمر لي شويه وباش نضيف لها مكونات اخرى. في المرحله دي ما نزيدوش الملح باش الخميره ما تحلناش، نحطو جوست كان السكر ومن بعد نزيدو الملح من بعد. لهنا بعد ما خمر لي الخليط الخمره الاولى باش نزيدو الزيت كيف حكه زيت، وباش نزيد الملح باش نحط مغرفه صغيره، كل واحد والذوق نتاعو كيفاش يحب الخبز نتاعو، مالح ولا ناقص ملح. من بعد ما نحطو الملح ونخلطو الخليط باش نحطو 7 حقوق ونصف، يعني 7 حقوق من الفرينة تكون مقربلة ومعاهم نص حقة أخرى، ونخلطوا الخليط ونخليه يرتاح شوية ومن بعد نشكله حسب ما احنا نحبه. هنا باش نبدو نحطوا الحقة الأولى، هذه الثانية، نخلطوا العجينة، هذه الحقة الثالثة، الرابعة، خامسة، السادسة، وهذه السابعة، وهذه اشطر الحقة. طبعا نكتب لكم في صندوق الوصف المقادير الكل باش تنجموا تتبعوه. لهنا ندخل الفرينة في الخليط السائل متاعي ومن بعد باش نخليه يخمر. كي وصلتوا لهنا ما تنسوش الاشتراك في قناة عائلة فاطمة ومنظر وجيم للفيديو. نحاول ندخل الفرينة في الخليط وما تكثروش حتى كان تبقى تتلاصق. هذيك هي الروسيت الصحيحة متاع الخليط، من غير ما تزيدوا الفرينة، تقايدوا بالمقادير بطبيعتها تجي خفيفة وطرية ما تجيش يابسة. لهني كملت لميتها وباش نخليها تخمر شوية آخر مدة 10 دقايق ومن بعد باش نستعملها. لهنا الخليط متاع الخبز متاعنا سي اخمر وباش نستعمله. وبعد الاستعمال كيف باش تخليه لمدة 5 دقايق يخمر ومن بعد تحطه في الفور على 200 درجة يشعل من فوق ومن اللوطة. لهنا الخليط هذاك متاعنا متاع الزبدة ونشا. لهنا نقسم الأشكال اللي حاجتي بها. لهنا باش نعمل كوعيرات صغيرة ومن بعد تنوريكم خليط الزبدة ونشا كيفاش باش نعمله. كيف هذوما صغيرين خليتهم للأولاد. لهنايا باش نستعمل الخليط متاع النشا ومتاع الزبدة. هنا كيما تشوفوا العجينة سوبل وطرية، متستحقش برشا عجنين، جوست لمين نحلها بالقلقال، متستحقش باش نزيدها لا فرينة لا حتى شيء. لهنا بعد ما فطرت العجينة متاعي باش ناخذ الخليط متاع الزبدة والنشا وباش نحطه هذاك باش يعمل لي الفيصل ما بين العجينة، باش كي تجيب تتقسم لي ديجا على 2 تبدا حاضر. نحط فيها كان الحشو. كيف باش نعاود لكم خبزة أخرى.
كيما تلاحظوا العجينة كيفاش قطنية وخفيفة، وكي تجو تحلوا العجينة ما تستحقش باش تزيدوها فرينة ولا حتى شي، جوست تحطوا على البلان دو طرافاي كيما تشوفوا طابي سيليكون تساعدكم في الخدمة. لهنا باش نحط النشاء والزبدة، تنجموا تفوحوها بالكليل والزعتر ولا الفلفل الأكحل كان باش تعملوها مالحة. أنا ديجا حطيت شوية فلفل أكحل، من بعد هذه العجينة متاعي خليها تخمر شوية باش ناخو الأصفر متاع العظم باش ندهن بيه القفا متاع العجينة بعد ما تخمر، ما تحطوهاش من الأول. تنجموا تعملوا إضافات أخرى، تحطوا بسباس، جلجلان، حبة حلاوة، انتوما وشنو تحبوا. تنجموا تخلوها ديجا سامبل ما تستحقش باش تزيدوا إضافات أخرى من فوق. هنا حطيت سينوج، والكعبات الآخرين خليتهم للأولاد ما يحبوش السينوج ولا بسباس. ولهنا الخبزات متاعنا طاب وحاضروا، شوفوا كيفاش قطنيين طريين ديجا. لهنا مازالوا سخان ما بردوش. وهذه الخبزة متاعنا اللي حطيناها ما بيناتها الزبدة والنشا كيفاش تجيني حاضرة محلولة، وجست نعبيها وما تجيش عجينة. ولهنا جاء وقت التقديم، انتوما وشنو تحبوا، انتوما والخليط اللي تحبوا تحطوا في وسط السندويتشات متاعكم. لهنا كما تشوفوا ماهيش معجنة، خفيفة وشوشة. لهنا باش نحط اكيد الهريسة طبعا خليكم فيديو كيفاش عملت الهريسة العربي متاعنا. لهنا حطيت البصل، خس، جامبون، وباش نحط الجبن. انتوما تنجموا تزيدوا مايونيز، تنجموا تزيدوا سلطة مشوية وتزينوها كيف ما تحبوا. لاني باش نعمل معاكم ساندويتش الكبير، شوفوا كيفاه بسهولة تامة يتحل. باش نحط فيه كيف كيف الهريسة، باش نحط الخس والطماطم والبصل والجامبون والجبن والعظم مقصوص طرونشات. العظم هذاك سمطو في الماء. ولهنا باش نحط الجامبون، بعد باش نكمل معاها الجبن. انتوما الحشوة الداخل متاع الساندويتش، الحشوة الموجودة في الساندويتشات تحطوا الموجود عندكم في الدار. تاكو وصلنا لنهاية الفيديو، مبقالي كان نقولكم في الأمان، باي، فيديو قادم.